السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا مباراة عالمية، مباراة تاع ال U23، وين شاهدنا وين كانت مباراة قوية، شوط اول قوي، 9 لاعبين 36 لاعبين 34 دقيقة 0-0. المنتخب المغربي الأقل من 23 سنة والمنتخب البرازيلي أقل من 23 سنة، وين رانا نشوفوا باللي لاعبين يعني في المستوى، لاعبين المنتخب المغربي يعني وين واقفين الند للند أمام نجوم صاعدين يعني تاع البرازيل، وشاهدنا وين خالقين كل المنافذ كل مساحات على المنتخب البرازيلي. باش ننوهوا وين حتى البرازيليين الذين لم يستطيعوا يعني لم يجدوا يعني ثغرات حتى وين لجؤوا للقذافات من بعيد. شوف كيفاش يعني المباراة رانا ملاح، رانا قاضبينهم مليح. روح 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 ولدي، روح ولدي، روح ولدي، روح ولدي، روح ولدي. عندنا coup franc، عندنا coup franc، عندنا coup franc والله لا عندنا. باولو فيلو عرفتو الند للند. مهدي عرفتو كيفاش رجعوا كاع الرول. مخصوصين المنتخب المغربي راه مخصوص، ناقص لاعبين، يعني السيبيري ناقصين لاعبين، بلال خنوس، زرزوري، هذو كاع ناقصين، هذو كاع U23 راهم يلعبوا مع اكابر باش يكون على بالكم. روح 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 ولدي، روح ولدي، روح ولدي، روح روح عزيز. روت كلشي gardien خرج تاع كلشي gardien. Oui هيا معاه ديالها ما كاولي وين coup franc هذه ولا هذه coup franc arbitre كي داير هذه coup franc 39 دقيقة ما دار له والو، ما دار له والو. ضيعها غير تما تاع والله لا ضيعها غير تما والله. المهم يعني امام البرازيل هيا بالعروش، هيا بالعروش، هيا ازرع، راحت على الارض. هيا بالعروش تاعك صاحب بالعروش، صاحي في غرزك بالعروش، في غرزك. Capitaine d'équipe تاعهم هذاك سانتوس. طلع زكريا، روح خطة محكمة، روح معاه واحد، هولا أسامة معاك. شوط أول مقبول. هيا تاع تيري يا تيري، راحت لك الرب العالمين. تيري الأولى coup franc تاعنا دي coup franc. كان مع يوسف طه الأولى كوطاها له، الأولى كاع بسم الله كوطاها له، كان داير له سوتيان. هيا تاعنا. في استرجاع الكرة. يوسطها امام المدافع اندري دو سانتوس. الوقت كتقول تاعنا. والمحاوله اللي كان وراءها ميلو كايك عبيد، عفوا، مدافع المنتخب البرازيلي. ديرتي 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 دير كيش طاهر. ياسين كبر عن زكريا، زكريا وهدي. روح الوهدي، روح الوهدي، هبط. تضيع بن امين الوزاني لو أوه. شظيع الوزاني. زكريا ماتيوس، فرصة ومحاولة لفائدة المنتخب الوطني المغربي. لا يكون وصلت عند الوزاني، كان بنت حاله بشعره. الارتقاء ديال امين الوزاني، ولكن الكره تمر. شو هذه 5 دقائق التالية راهم ملاح، 5 دقائق التالية ديرها باللي من 36 دقيقة حتى ل 41 دقيقة راهم ملاح. لمهدي بوكابير. هيا بوك ماي، هيا شادي. اخرى لرياض الشادي. شادي. في الوسط اسامه. هيا أسامة، هيا طلع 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 زبل، طلع زبل، طلع زبل، طلع زبل. مرة اخرى لاسامة العزوزي. اوه، الله يعطيهم الصحة، اوه. في خرجت. الوسط. راحت. عاودوا لي معاه، عاودوا لي معاه، برا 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 برا، hors-jeu، hors-jeu. استقبلوا اعلان على الخطا لفائدة المنتخب الوطني المغربي. هيا عاودوا لي. في الوقت اللي كانت التمريره باتجاه لاعب باولو فيلو، تبعوا المراوغه الممتازة لزكريا. با جات، اوه، والوزاني شا ضيع. الرجل اليسرى. قلع حاله بشعره، اوه، قلع حاله بشعره، اوه، قلع حاله بشعره، على بالك شا ضيع، اوه. ياسين الكيشطه لمهدي بوكابير. مباراة نشطك يا ولد عمي، شوف بارتيات نشطك. الثقة الان اصبحت عند اللاعبين ديال المنتخب الوطني المغربي. ياسين الكيشطه. تاعنا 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 تاعنا. لفائدة المنتخب الوطني. تاعنا. هذا كيشتا هذا والله لا مليح، والله لا مليح. المدافع اندري. على كان مخصوصين مخصوصين مخصوصين. بنزاز دائما في حيره. على بالك باللي البرازيل grand complet تاع U23 تاعهم، المغرب مخصوصين. افريقيا ممتازة بيديس بكراوي، استرجع الكره. ديه ديه، او طيح لي طيح لي فمك، بالله عليك خليه يرد هاكا. المنتخب الوطني المغربي، مشات كره. عاود ملي، عاود ملي، عاود. انطلاقة ديال ايغور دابيكسا. هاكا خليه يقيسها، خليه يقيسها، قاسها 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 قاسها. زاوية لفائدة المنتخب البرازيلي، فقد هي الرابعة. والله لا راهم ملاح من 36 قلبوا، شوف المغاربة قلبوا من 36 دقيقة مقلبينهم، ما يجعل ما يمركولهمش برك. هذا مكان ما يجعل ما يمركوش برك، هذا مكان. الوصول لمرمى الحارس سيكوليا ماتيوس وكان قريبا. غير ما يمركوش برك، هذا مكان. وسط محاولة. corner corner البريزيل. على بداية المباراة غادي نتابعوا هذه الركنيه. اي اي اي. الاخيرة من الوقت الاصلي لهذه الجولة الاولى. اي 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 اي، تاعنا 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 تاعنا، والله لطيف. لعبات الكره داخلية. اي خي قيس بالله مليح، اي تاعنا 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 تاعنا. المنتخب الوطني المغربي، كان صعود روبير باربوسا امام. تاعنا تاعنا، المهم رانا قالبينهم، رانا قالبينهم. التعرف على الوقت. 3 دقائق زيادة، 3 دقائق زيادة. على 3 ديال الدقائق كوقت بدل ضائع من هذه الجولة. والله لا منظمة، والله لا منظمة، والله لا منظمة، والله لا منظمة. coup franc، coup franc تاعنا، coup franc. المنتخب الوطني المغربي. والله لا منظمة، على بالك. تدخل امام اللاعب والعميد اسامة العزوزي، قايم بدور كبير خصوصا في وسط الميدان في قيادة المنتخب. style على بالك لاعب منظم. كذلك على مستوى استرجاع وافتكاك الكره. هاي les réserves اللي عندهم، les réserves هادو يقول لك عندنا réserve، المغاربة يقول لك عندنا réserve. اذا تابعوا الخطا. شوف توانسة مصاروفه يقول لك عندنا réserve. هدف هذه الدقائق العناصر الوطنية سيكون. بالك هذا بنت على ربي. اذا وراء الكره هناك زكريا وهدي ويونس طه. بالك ايوا corner، راحت corner. ايوا عاودوا ولوا، عاودوا ولوا المراكز، المراتب تاعكم. اليسرى. يا الشرعي راك حاطها، راك مليح الشرعي، راك مليح. بدأ الوقت. راك مليح الشرعي، راك مليح. تبدا ضربه مرمى. راك مليح، راك مليح، راك في المستوى الشرعي، هذا نقولها لك، راك في المستوى. بعد الشوط الثاني ان شاء الله نتلاقاو. صحيح، ما تنساوش تعطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos، وان شاء الله دائما معكم بجديد. ومشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا معكم ان شاء الله. صحيتو خاوتي.